لا بخاف انه تزعل او شيء، بحكي اللي بدي اقول لها اياه، هي بتعرف انه انا طبيعية. عادي عادي، ما لا بتتدخل فيه ولا بتدخل فيها. هي كثير بحبها كلهم ما في منها. لا ça va مش الحال، بحبها ومنيحه معي هي.